السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متتبعينا من 58 ولاية، مرحبا بكم في قناتكم وصفحتكم ومحلكم اثاث ثقة. كما كنتم شفتوا معنا le salon Arc اللي دار حالة خوتنا، هذا le salon جبنا لكم في plusieurs خوتنا le salon original. كان اعجابكم وقرينا les commentaires تاعكم، بارك الله فيكم على المتابعة. اليوم دائما بالجديد خوتنا، جبنا لكم un salon بزاف بزاف شباب خوتنا. هاد le salon اللي مخدوم كامل في ال six places. اثاث ثقة دائما وابدا تخمم فيكم وتجيب لكم الحاجة اللي تناسبكم. شوفوا الله يبارك خدمة تاع le salon ليفا راهي بزاف شابه، كيما كنت قلت لكم راهو مخدوم في ال six places، حاجة من نوع الرفيع، خدمة تاعو حاجة ما شاء الله. جبنا لكم في deux couleurs خوتنا اللي خرجوا top du top. شوفوا الله يبارك هاد la couleur خوتي، حاجة من نوع الرفيع، الخدمة تاعو toujours ب la matière première. قبل ما نبداو في الشرح تاع هاد le salon خوتنا، نقول لكم abonnez معنا في la chaîne YouTube وفعلوا زر الجرس، وما تنساوش تلتحقوا بنا في الفيسبوك والانستغرام. يعني الناس اللي معنا في اليوتيوب وماشي معنا في الفيسبوك والانستغرام نقول لهم يلتحقوا، ونبداو على بركة الله للشرح تاع هاد le salon. ونبداو لكم بال une place خوتنا، درنا لكم deux couleurs في ال une place باش تقدروا ديروا la différence، يعني كل واحد يقول شنو la couleur اللي عجباتو. كيما راكم تشوفوا الخدمة تاع ال une place بزاف بزاف شابه، حاجة royale خوتنا، حاجة فخمة باش نتفاهموا. شوفوا الله يبارك، شوفوا sur le côté الخدمة تاعو بزاف بزاف la finition. اثاث ثقة دائما وابدا تبقى تبازيلكم على la finition. Les pieds تاع هاد le salon راهم في ال fer forgé، حاجة بزاف بزاف solide خاوتنا. La finition avant arrière كيما راكم تشوفوا، خدمة ما شاء الله. شوفوا الله يبارك، حاجة من نوع الرفيع. نزيدو ننتقلوا نشوفوا ال trois places تاعو خاوتي، ال trois places تاعو راهي بزاف شابه. نزيد نذكركم باللي tissu راهو في ال anti-tache. واش معناتها ال anti-tache؟ معناتها اي tache غير بال lingette وتمسح. ال trois places تاعو الله يبارك هاي كبيرة كيما راكم تشوفوا، تقدر ترفد حتى 4 personnes. الله يبارك la finition les accoudoirs تاعو بزاف شابين. شوفوا الله يبارك la finition تاع الخياطة، شوفوا la couleur تاع الخيط كيفاش راهي متكاسيه مع la couleur تاع le salon. شوفوا الله يبارك les pieds درنا لكم في ال fer forgé في ال gold في هاد la couleur خاوتنا. شوفوا sur le côté الخدمة، même la finition في l'arrière très très bien finie خاوتنا، حاجة ما شاء الله. La densité تاعو راهي بال D30، راه مخدوم بال spati وبال ressort. شوفوا ال deux places تاعو شحال شابه، متحوفه متقونه، درنا لكم des jetés معاه بزاف شابين. شوفوا الله يبارك لمحه ما شاء الله، يعني le salon اللي باهي لكم داركم. شوفوا ال une place تاعو، une place تاعو كيما سبقت وقلت لكم باللي راهي royale، les accoudoirs تاعو شابه شابين عفوا، راهي عالية خوتنا. هذه هي اثاث ثقة، نتمنى يكون نال اعجابكم هذا le salon اللي درنا له سعر بزاف بزاف شباب خوتنا، 14 مليون 800 مع النقل والترك، مع النقل عفوا ل 58 ولاية. اثاث ثقة دائما نجيب لكم حاجة القريفه، اثاث ثقة دائما بكم متالقه، اثاث ثقة جوده تستحق الثقة، اثاث ثقة الحلم يولي حقيقة. نعم ايه خوتنا، ماذا بيا تخلونا الاراء تاعكم في les commentaires، اللي حاب يحجز اللي حاب يتصل الارقام راهي ظاهره في اسفل الشاشة خوتنا. انا واش بقى لي نقول لكم، نتلاقاو في فيديو واحد اخر، نتلاقاو في موديل تاع صالون واحد اخر خوتنا، واخر كلام سلام.